كلمة سفيان بقالي بخصوص المدني. سفيان بقالي برافو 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 عليك، ما عندنا ما نقولوا فرونشمون جو ماتوندي اسكو تربح، كيت كاليفيا ديما غير بالريت، عطاهم حتى لا فينال ودقدقهم. صح سفيان. تحية حب واحترام وتقدير لسفيان البقالي على هذا النجاح وهذا الفوز اللي قدمه للمملكة المغربية الحبيبة. شيء جميل لما كتسمع أنه هناك نجاحات، هناك محافل كترفع فيهم الرأي المغربي، هذا شيء جميل لما كنعيشوا مثل هذه اللحظات. لأنه أنا غير مؤخرا لما كنكون أو لما كنت كنتفرج في آخر المباراة اللي كانت ما بين إسبانيا والمغرب، وبيان سور هذه هي كرة القدم، يعني مرة كتكون رابح مرة كتكون خاسر، ولكن ما ننساش بأن الأسود داروا واحد المجهود جبار. فلما كتكون مباراة المنتخب المغربي وكيتعزف النشيد الوطني فريمون، كنحس بواحد الفخر كوني كمغربي، يعني كنحس بواحد الفرحة، واحد الفخر أنني مغربي.